سلام، واش راكم؟ ان شاء الله يا ربي هاد la vidéo تلقاكم كامل بخير وعلى خير كما نقول لكم في كل خطره. Donc في la vidéo تاع اليوم ان شاء الله راح نهضروا على القبول الجامعي ولا وقتاش رايحين يجاوبوا عليكم les universités بعد ما تفاليديو ال dossier تاعكم ولا les choix تاعكم. خلاص، دوكا درتو la validation تاع les choix تاعكم وثاني جوزتو l'entretien، كلشي جاز الحمد لله كيما يحب الخاطر، كيما بغى ربي وكيما بغيتو نتوما ثاني. Donc دوكا لحقتو la période اللي هي la plus stressante في les démarches، اللي هي تسناو les réponses تاع les universités. شوفوا، واحد ال stress يحكمكم، ديروا même les cauchemars، ترقدوا تشوفوا غير refusé، accepté، refusé، accepté، تدخلوا la boîte pastel واحد 20 خطره في النهار. وشنو ثاني؟ تدخلوا la boîte mail تاعكم كيف كيف، راكم غير تسناو وقتاش يجاوبوكم، est-ce que يقولوا لكم accepté ولا refusé. بصح شوفوا، والله من قلبي نتمنى لكم، لكل وحده ولكل واحد راهم يشوفوا la vidéo تاعي، ان شاء الله يا ربي تشوفوا كاع accepté هذاك بال vert، parce que je sais الفرحة اللي تفرحوها وحدها. Voilà، donc ان شاء الله يا ربي ربي يوفقكم كامل. وعلى هذه حبيت ندير لكم une vidéo parce que راني نشوف بزاف les questions، يقولوا هكا في les groupes وكلش، يقولوا وقتاش يجاوبوا علينا les universités، est-ce que يشدوا الوقت زعما سمانه، شهر، شهرين، شحال باش يريبونديو لكم. Donc انا نقول لكم باللي les universités كل وحده وكيفاش تجاوبكم. كاينين des universités قبل même تجوزوا l'entretien قادرين يريبونديو لكم. علاه؟ Parce que Campus France، dès que ديروا la validation les choix تاعكم، هما يبعثوا les dossiers تاعكم، automatiquement يلحقوا les universités هادو. ومن بعد كاينين des universités يطلبوا l'entretien هكا باش يفاليديو le choix تاعهم، est-ce que accepté ولا refusé. وثاني كاين des universités، يعني la plupart des universités يستناو l'entretien parce que عنده quand même هكا، عنده quand même كيفاش نقولوا l'importance تاعو كيفاش يقولوا في le choix هذاك، est-ce que يقبلوكم ولا لا. المهم، donc كيما قلت لكم، كاينين des universités يقبلوكم قبل même ديروا l'entretien، ومن بعد la plupart des universités كيما قلت لكم رايحين يريبونديو لكم بعد ما تجوزوا l'entretien. Donc capable يريبونديو لكم سمانه من بعد l'entretien، capable يريبونديو لكم شهر. كاينين ثاني les réponses، شوفوا، ça dépend les universités كيفاش يديروا le système تاعهم، تاع ال système administratif تاعهم، parce que كيفاش يمدوا لكم la réponse، ماشي غير يلحق ال dossier تاعكم يشوفوا، زعما يشوفوا ال TCF. كاين كيما يقولوا un jury، شغل يديروا اجتماع هكا، يشوفوا كاع les candidatures اللي عندهم، ومن بعد ثم رايحين يمدوا لكم la décision. وثانيت bien sûr هاد la décision ماشي غير على les étrangers اللي يديروها، même على les Français، parce que même هما يديروا l'inscription تاعهم ومن بعد شغل يشوفوا على حسب les dossiers وكلش، ومن بعد يريبونديو لكم. وما تخافوش زعما كي نقول لكم هكذا، donc تقولوا انا ما عنديش la moyenne، انا ما عنديش شغل un bon dossier، ما عنديش TCF مليح وكلش، donc ما يجاوبونيش. Ça dépend نتوما وزهركم، franchement نتوما وزهركم. كاينين اللي عندهم 10 في الباك وكاينين ما عندهم، يعني عندهم غير 10، هكا يفوتوا برك في la fac وقبلوهم، en plus من les universités اللي كبار، يعني هنا في Paris par exemple، في la Sorbonne كاين des étudiants قبلوهم عندهم غير 10، 11 في la fac. Voilà، donc ما كيفاش يقولوا، ne soyez pas pessimistes، كيفاش يقولوا، شغل ما تكونوش، ما تفائلوش للشر، فهمتوا؟ قولوا في بالكم باللي ان شاء الله يا ربي يقبلوني، كثروا من الدعاء، وثاني ادعيو، franchement الدعاء يبدل كلش، والله العظيم غير الدعاء، كي تكونوا هكا قراب من ربي، شغل تدعيو من قلبكم، والله واش نقول لكم. المهم، voilà، donc هذا رايي، ومن بعد كل واحد وكيفاه. وثاني قولوا لوالديكم يدعيو لكم، انتم ثاني ديروا الخير في والديكم، كي ديروا الخير في والديكم رايحين تلقاوه. Franchement انا كون نحكي لكم على l'expérience تاعي كيفاش قبلوني. المهم شغل انا ندير نقول لكم غير هكا شغل شوية برك، ما حبيتش نكثر عليكم parce que ماشي هذا هو الموضوع تاعنا. بصح شوفوا، انا درت كي الباك تاعي درتو génie civil، donc كان عندي في الباك 11، voilà. وفي la fac عاودت العام الاول، ومن بعد العام الثاني حبست ودرت une autre formation اللي هي BTS commerce international. ومن بعد كملت القرايه، ما لقيتش الخدمة كيما كاع الجزائريين. ومن بعد قعدت عامين في الدار، chômage، vraiment chômage، كنت même نخلص هذيك تاع ال chômage. اذا حبيتوا توليو les vidéos تاعي في البلاد تشوفوا كلش. ومن بعد j'ai décidé هكا ندير une demande، pourquoi pas. وقالوا لي بلي licence professionnelle، انا درت justement انا درت licence professionnelle، ما درتش une licence normale كيما كاع les étudiants. ومن بعد قالوا لي licence professionnelle ما يقبلوش، c'est rare، يقبلوا غير les Français، يقبلوا غير هذوك les blacks وكلش، يقبلوا les Marocains beaucoup plus. شغل قالوا لي راكي غير تخسري في دراهمك، راكي غير voilà، شغل ما تسنيش يقبلوك. vraiment دعيت، قلت لازم نروح. شوفوا، شغل درتها في بالي، je sais pas، شغل après bien sûr ربي اللي بغى، ربي اللي كتب لي نجي. بصح الدعاء شغل كونوا كيما يقولوا شغل امنوا في روحكم، je sais pas كيفاش نقولها، شغل لازم تامنوا vraiment au fond de vous، لازم تقولوا بلي c'est possible، فهمتوا؟ ومن بعد voilà، درت شغالاتي وحده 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 وحده. اوه، الحمد لله يا ربي، قبلوني، ما سنيتهاش كاع. شوفوا واحد الفرحه. المهم اذا حبيتوا نحكي لكم en détail كيفاش جيت وكيفاش درت les démarches et tout ça، قولوا لي في les commentaires، bien sûr راح نشارك معكم كلش. راح نوليو للموضوع تاعنا. donc قلت لكم على les réponses تاع les universités، يقبلوك، ان شاء الله يقبلوكم. شغل كيفاش يديروا un jury، من بعد يديسيديو est-ce que يقبلوكم ولا لا لا. و bien sûr علاش des fois يطول، généralement يعني ما يطولوش يمدوا لكم la réponse، بصح اذا طولوا اعرفوا باللي واحد من les jurys هذاك ولا ما راهوش يعني في le groupe تاعهم، donc ما يقدروش يمدوا une décision اذا ما راهش معاهم. voilà، donc هذه اذا par exemple طولوا عليكم. وثاني اذا زعما هكا طولوا، vraiment طولوا شهرين ولا شهرين، خلاص بديت نخلط القبيليه. اذا طولوا عليكم plus de 2 mois، تقدروا تبعثوا لهم un mail، بصح غير واحد، ما لازمش تكثروا من les mails، تبعثوا لهم الصباح وتعيطوا لهم وكلش. donc تقدروا تعيطوا لهم une fois ولا تبعثوا لهم mail، تقولوا لهم وين راكم لاحقين زعما مع ال dossier تاعي. bien sûr ديروا un mail هكا مليح quand même، ماشي شغل كيفاش نقول لكم، شغل un mail، المهم راكم على بالكم زعما كيما راكم ديروا une demande ولا. المهم voilà، وتقدروا كيما قلت لكم تبعثوا لهم un mail هكا باش يبعثوا لكم، يقول لكم est-ce que راهم لحقوا ال dossier تاعك ولا مازال ولا. donc هذه بالنسبة اذا طولوا عليكم. وثاني كاين des universités يجاوبوكم بعد هكاك، بعد سمانه ولا 15 jours، ولا يقولوا لكم باللي شغل يبعثوا لكم un mail، يقولوا لكم باللي هذا ال mail هذايا احسب من نهار اللي يجيك هذا ال mail، احسب زعما هكا شهر، شهرين ولا الشهر. اذا ما مدولكش aucune réponse، donc تقدر تجيب l'inscription، تقدر تجيب l'acceptation تاعك، دومونديها، donc خلاص راهم قبلوك. Généralement يعني يديروها بزاف هذه. Voilà، يمدوا لكم un délai، ça dépend، des fois يمدوا لكم شهر، des fois يقولوا لكم شهر، شهرين، ça dépend et voilà. Donc يقولوا لكم اذا زعما فاتوا هذيك la période ما مدوا لكم aucune réponse، زعما ni accepté ni refusé، ثم تقدروا تطلبوا l'acceptation تاعكم، شغل راهم خلاص قبلوكم. Voilà. وثاني كاين des universités اللي ça dépend، زعما des fois يمدوا لكم une acceptation، هذه ثاني يمدوا لكم une acceptation، واذا ما درتوش la validation. ثم قادرين يبدلوا لكم ويمدوا لكم un refus. شغل هما يمدوا لك زعما ما يمدولكش un délai، ما يقولولكش زعما لازم تفاليدي منا سمانه، منا 15 jours، ما يمدولك والو، يمدولك غير l'acceptation هذيك. واذا ما جاوبتهمش خلاص، تما قادرين يمدوا لك un refus. Donc ال conseil اللي نمدوه لكم هو dès que عندكم une acceptation فاليديوها، يا لو كان تجي في les îles هذوك تاع فرنسا معليش، المهم تكون عندكم l'acceptation. بعد كي تلحقوا تقدروا ديروا un changement، تقدروا ديروا بزاف عفايس. Donc voilà، هذه هي. يعني ما كاش حاجة كبيرة كبيرة في les universités، لازم غير يكون عندكم الصبر وثاني تسناو حتى يريبونديو لكم كامل، وان شاء الله يا ربي تفرحوا كاع وثاني يجاوبوكم ويمدوا لكم كاع les acceptations. ان شاء الله غير تشوفوا غير le vert. ها لبست، والله غير شوفوا، والله ما exprès اللي لبست le vert، بصح فالخير. ان شاء الله يا ربي كامل اللي يشوفوا les vidéos تاعي، ان شاء الله يا ربي يقبلوكم كامل وتفرحوا وتلحقوا كامل وين يحب خاطركم ان شاء الله يا ربي. Donc منا لهنا رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. J'espère عجبتكم، و bien sûr ما تنساوش تبارطاجيوها، وثاني نقول لكم مرحبا بكم كامل في الانستغرام اذا عندكم des questions هكا زياده، زعما حبيتو تسالوني حاجة ولا، قولوا لي في les commentaires، ولا مرحبا بكم كامل في الانستغرام. Donc ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، نحبكم بزاف بزاف، bye bye.